مواقفي منك كمواقف البحر، وذاكرتي مائية كذاكرته. لا هو يعرف أسماء مرافئه، ولا أنا أتذكر أسماء زائراتي. كل سمكة تدخل إلى مياه الإقليمية تذوب، كل امرأة تستحم بدمي تذوب، كل نهر يسقط كالليرة الذهبية على رمال جسدي يذوب. فلتكن لك حكمة السفن الفينيقية والواقعية، واقعية المرافئ التي لا تتزوج أحدا. كلما شم البحر رائحة جسمك الحليبي استهل كحصان أزرق وشاركته الصهيل. هكذا خلقني الله رجلا على صورة بحر، بحرا على صورة رجل. فلا تناقشيني بمنطق زارعي العنب والحنطة ودكاترة الطب النفسي. بل ناقشيني بمنطق البحر، حيث الأزرق يلغي الأزرق، والأشرعة تلغي الأفق، والقبلة تلغي الشفا، والقصيدة تلغي ورقة الكتابة. أريدك أن تتكلمي لغة البحر، أريدك أن تلعبي معه وتتقلبي على الرمل معه وتمارسي الحب معه. فالبحر هو سيد التعدد والإخصاب والتحولات، وأنوثتك هي امتداد طبيعي له. أنا بحرك يا سيدتي، فلا تسأليني عن تفاصيل الرحلة ووقت الإقلاع والوصول. كل هو ما مطلوب منك أن تنسي غرائزك البرية وتتبعي قوانين البحر، وتخترقيني كسمكة مجنونة تشطر السفينة إلى نصفين والأفق إلى نصفين وحياتي إلى نصفين.